سلام ميسورات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اليوم نهار جديد وفيديو جديد رايحين نبداوه بهذا الشريبة اللذيذة للشرق الجزائري. فيها حبيبات بصلة، وفيها ثوم، دبشة اللي هو الكزبرة، وحبة طماطم. رايحين نقطعوا كامل هاد الحوايج كيما راكم تلاحظوا. راح نحضرها بنصف الصدر تاع الدجاج. كل واحد كيفاه يدير التحضير تاعها، اخرين يديروا التحضير تاعها يزيدوا معاه هاد لي زانغريديون هذو، يزيدوا معاهم الخضره، حبه بطاطا، ولا يزيدوا معاها جريوات، ولا يزيدوا معاها زروديه. حنا رايحين نحطوا غير بصله، طماطم تاع الحب والثوم. هاني كيما هنايا حطيت الصدر تاع الدجاج، نصف الصدر تاع الدجاج، زدت عليه 4 مغارف ولا 6 مغارف تاع زيت نباتي، ونحط هذاك الخليط اللي فيه البصله والثوم والدبشه والطماطم تاع الحب اللي ميكسيتهم كامل في الروبو، رحيتهم فوقها. هذو لي زيبيس فيهم فلفل الكحل، الملح والكزبر، واللي بغى يزيد الفلفل الأحمر الحار ولا الحلو يزيد فيه. هنايا درت ملعقة صغيرة تاع هروس، وهنا ملعقة كبيرة تاع فلفل تاع طماطم مصبرة، ونحطها في النار تتقلى. كيما هنايا جبت الفريك، راح نديرها شوربة فريك. جبت الفريك تاعنا راح نسيمو، يعني درت له الماء كيما راكم تشوفوا، راه خضر هايل. هنا راني ديجا صفيتها ولحت الفريك تاعي، ونخليه على نار هاديه حتى يطيب. راني زدت هنايا فيها طماطم، شتها شويه بيضه المرقه تاعي، ودرت لها حبيبه تاع فلفل. وهنايا راني طيبت الحميص. هنا راح ندير خبيزات تركيه. هاد الخبيزات هذو دوك تشوفوهم معايا هما تاع الاتراك في الحقيقه. عندي هنايا نصف كاس تاع ماء دافي، ونصف كاس حليب سخون. كي نقول لكم سخون لازم يكون سخون، وكاس تاع زيت تاع تاي، ولحت لهم مع بعض مغرفه نتاع سكر، ونصف ملعقه تاع خميره تاع الخبز. نخلطوا كامل هذو مع بعض، وعندنا 3 كؤوس تاع فارينه، 3 كيسان تاع فارينه، ونلوحوا الفارينه بالتدريج حتى نتحصلوا على عجينه. كي نقول لكم الفارينه 3 كؤوس، انا ما نقدرش نعرف الفارينه اللي تستعملوها سكو تشرب ولا ما تشربش، على حسب نتوما تشوفوها في يدكم. ودوك نعت لكم القوام اللي راح نتحصلوا عليه. كيما هنا راني ندخل فيها مليح في بعضها. راني هنا نحيتها راني ندخلها مليح، نعجنها مليح. مع العلم الفارينه لازم تغربلوها، ونحطوها. هاي هو القوام تاعها كيفاه تجيمو. هنا نخليها 10 دقائق ترتاح بجيه. كيما هنايا ارتاحت وكملت، نحيو لها لو ساشي باش ما تكشدناش، ديرناش طبقه هذيك تاع الاخر. نجيبوها هنا نحطوها، نزيدو نحيو لها هذاك النفخ اللي كانت فيه، ما نديغازيوها. ما بالكم الخميره راح دير لنا هذاك الاختمار هذاك نهبطوه، وهنا نقصها بهذه الطريقه. تحصلت على 16 من طرف.
هنا هاد التلويزات هذو نحكمهم ما بين يدي نعدلهم ونحطهم فوق اون بلانش يزيدوا يرتاحوا باش من بعد نستعملوهم ونعطيكم الطريقه كيفاش. هذه الكميه هاي واش جابت لنا قداه القطعه. قطعه هنا ندير لهم ان ساشي نغطيهم، نزيد لهم طرشونه من الفوق ونخليهم 20 دقيقه يرتاحوا. هنا الخلطه اللي رايحين نحشيوها لداخل او الحشو تاعها، عندي هنايا نص بصله ونخليها تتقلى مليح مليح حتى تذبال، ونزيد لها انا كيما هنا درت ربع صدر تاع دجاج، وكان عندي هذيك لي روندال هذوك الجاهزين اللي نشريوهم من برا متبل قاضي حاجه. راح نزيد هنايا غير كميه صغيره من التوابل ونخليهم كامل يتقلاو مع بعض. كيما هنا نزيد شويه فلفل الكحل ونزيد الملح، لانه هذوك ديجا راهم متبلين اللي شريتهم من عند الجزار. نطيبوهم مليح مليح ونزيد فيهم الهروس اللي ما بغاش يدير يعني اختياري، احنا كعاد بقيناها حاره نديرو فيهم الهروس. بعد ما طابوا هنايا خلاص نخليوها بجهه حتى تبرد. هنايا درت 2 مغارف كبار زبده ولا مارغرين، ذوبتهم وزدت معاهم نصف كاس تاع زيت نباتي. هنا بعد ما خماروا لي رايحه نحطهم بجيه، ورايحه ندير فوق لاباياس تاعي بلون دو طرافاي تاعي، نرش شويه فارينه ونحط بالوحده نحلهم الرقاق. خلاص نرققهم طول بالحلال، مع العلم لازم ما يكونوش ما يلصقوا لكمش في لاباياس. كثروا مليح الفارينه. هنا رايحه هذاك الخليط ما بين الزبده والزيت نحطه من الفوق وندهن الوجه تاعها كامل بالزيت، وندير بهذا العمود هذا اللي نقلبوا به المصار نتاع الكرشه، نحاول ندفعوا ديريكتومون هي حين تحصلوا على كشكاشات اللي هما دي بلي، ونحاولوا نعدلوهم مليح ونحطوا الحشوه تاعنا في النص ونلموهم. راح نتحصلوا على هذا الشكل، يبان لنا كرواسون صغير. نزيدوا الثانيه نحلوها مليح، كما راكم تلاحظوا نحلوها مليح مليح. الفارينه ما نسوهاش باش ما تلصقناش. نجيبوا الزيت تاعنا ندهنوها مليح مليح، باش تجينا فايتي كيما راكم تلاحظوا. ونجبدوا هذوك لي بلي هذوك نجبدوهم بالعقل، نتحصلوا على كي شغل لا فورم تاع دمعه هكذا. ونحطوا الحشوه تاعنا في النص ونلويوها حتى لاخر نقطه من هذيك العجينه، وندوروا ونقفلوا هذوك لي باغوا هذوك الحشو باش ما يخرج لناش. نزيدوا هذه الثالثه، لاحظوا مليح كيفاه نخدمها. من الاحسن انه ديروا مليح الزبده والزيت. نعدل هذوك لي بلي نردهم كل بعضهم
ونتحصلوا على هذيك الدمعة، نديروا الحشو في النص ونلويو. هاي كيف تحصلنا على النتيجة. راني نزيد نعت لكم هنا الطريقة، لاحظوها مليح، ندهنوها مليح مليح. ما قلت لكم حاولوا تدهنوها مليح بهذاك الخليط الزيت والزبدة باش تجي مورقة كيما هنا. تزوها وما تخافوش منها، لانه العجينة راكم نتوما اللي تحكموا فيها. هذوك لي بلي هاني كيف نعدل فيهم بالعقل. المهم الواحد يطول باله معاهم باش تحصلوا على شكل نهائي يكون مليح. نقفل في النص، ما خليهاش مثقوبة، نقفلها في النص مليح مليح. اني نعت لكم هنايا كيفاه تجي الكشكشه بهذاك العمود تاع المصارن باش تعرفوا كيفاه تستعملوها. كيما هنا هاني شكلتها كي الدمعه، ونحط الحشو، نقلب عليها هذاك العجين ونتم نلويها حتى نتحصلوا على هذه النتيجة. بغيتو كي قاعدة كيما الكرواسون ولا ديروها بالطول عادي كيما بغيتو. هاي النتيجة تاعنا في البلاطو. ديروا البابي كويسون من التحت باش يطيب لكم مليح محمر من التحت. هنايا عندي مزيج ما بين صفار بيضاء وشوية حليب، واللي عنده نسكافيه ولا بغا يدير حاجة اختيارية. مع العلم انه الحشو ثاني الأولاد اللي يديو اللمجة تاعهم تاع الصباح ولا تاع فطور الصباح، نقدروا نحطوهم حشوة تاع شيكولا ولا معجون، هذا اختياري. أنا درتهم صالي وتقدروا ديروهم فيهم الحشو تاعهم سكري. هاي النتيجة جاو روعة ما شاء الله، جاو يشهيو، والريحة ما نحكي لكمش، مع واحد صايم والله دخنة زي قرب علينا المغرب. لو كنا نعت لكم هنا حبيبة كيفاه جات، شوفوا كيفاه جات هايلة مقرمشة. ها هي كي طرية هاي كيفاه جات بالداخل بالحشو، جات هايلة. هنا راح نحط الأطباق اللي حضرتهم اليوم. هذه الكسرة تاع الخميرة اللي حضرتها الوالدة ربي يحفظها، وهذو لي ميني كرواسون فويتي تاع الأتراك، هي وصفة تركية مع الشريبة الله ونزيدوا لها هي كيك سخونة وتزيدي لها عصرة تاع قارص وشوية من فوق دبشة وسلطة حشيش وفاغيي مع الحوايج اللي عندنا، شوية طماطم شوية زيتون عظام وهذاك الحميس بشوية بطاطا. هنا عندي وصفة فعالة للسعال سواء كانوا كبار ولا صغار، مع العلم أنه اللفت نعرفوه، هذا الفيتا هذه نعرفوه باللي عنده بزاف فوائد. هو يعزز صحة الجهاز التنفسي ويساعد في التخلص من البلغم المتراكم. حاشاكم النخمات اللي عنده النخمات أعزكم الله، يتم في تحسين عملية الهضم، تنظيف الجسم من السموم، تقوية الجهاز المناعي وإلى آخره. رايحة نفيديها أنا من التحت، نحيل هذاك الشابو ونفيدي هذاك كامل اللي كاين الداخل، ونحط فيه ملعقتين من السكر، ونرد عليه هذاك الشابو ونخليه ليلة كاملة. السكر راح نحطه على حساب الحبة، ليلة كاملة نحطه ونغطيه ليلة كاملة حتى يطلق لنا واحد لو جو تاع الخردل ليلة كامل. كيما هنا خليته ليلة كاملة، لاحظوا معايا هاو طلق لو جو. هذا لو جو هذا يشربوا الإنسان المتضرر من السعال، يشربوا الصباح أجان ولا قبل ما يرقد.
فعال. وفي الملتقى إن شاء الله في فيديو آخر.